الرحمن الرحيم بسم الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. إن هو إلا وحي يوحى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم
وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى إن هو إلا يوحى علمه شديد القوى علمه شديد القوى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا وما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى شديد القوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ثم ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى إذ يغشى سدرة المنتهى عند سدرة
ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم.